كيفاش نحل حسابي مباشرة من تطبيق Cash Plus Mobile؟ اولا كنتيليشارجي التطبيق المتوفر في App Store و Play Store. من بعد كنختار اللغة وكنكليكي على confirmer. من بعد كنكليكي على تخطي. وهنا كنكليكي على جديد، تفعيل حسابي. في الخطوة الأولى كندخل رقم الهاتف وكنكليكي على استمر. في الخطوة الثانية كيوصلني الرمز ديال التحقق، كندخلو عندي في l'application وهنا كنكليكي على استمر. من بعد كنختار السؤال السري من الليستة اللي كتخرج ليا وكنكليكي على تأكيد، ومن بعد كندخل الجواب على السؤال السري باش نقدر نرجع ال compte ديالي في حالة مشى ليا ال mot de passe. في الخطوة الرابعة كندخل المعلومات الشخصية، الاسم العائلي، الاسم الشخصي، البريد الإلكتروني إلا كان متوفر. ومن بعد كنكليكي على تأكيد. من بعد كندخل كلمة المرور، كنعاودها جوج المرات، ومن بعد كنكليكي على إنهاء. وهنا كنكون فتحت حسابي مباشرة من تطبيق Cash Plus Mobile. لزيادة سقف الحساب ل20,000 درهم كنمشي للقائمة الرئيسية وكنكليكي على حسنا في زيادة سقف الحساب. من بعد كنسكاني la carte nationale ديالي، الجانب الاول كندير فيه الوجه ديال la carte والجانب الثاني كندير فيه الظهر ديال la carte. في المرحلة الثانية كناخذ صورة شخصية او سيلفي. وفي المرحلة الثالثة كندخل وثيقة إثبات العنوان اللي تقدر تكون فاكتورة ديال الماء ديال الانترنت أو شهادة السكنة. وهنا كنكون دخلت جميع الوثائق ديالي. هنا كنتسنى ان الخدمة الزبناء اتصل بيا باش يديروا معايا appel en vidéo باش يكونفيرميو الهوية ديالي. من بعد ما كترسل الطلب ديال زيادة سقف الحساب يمكن انك تموديفي المعلومات اللي دخلتيهم في الطلب مباشرة من التطبيق.